لك آخ آخ. طاهر مشي وبلش مراد بعدين. يا الله سامحني، لك أنا شو عاملة ذنوب؟ أنا شو عاملة ذنوب لحتى بعتت لي هيك ولادي عذبوا؟ يا أمي راسي وجعني، كرمال الله اهدي بقى. أنت ما بتعرف تقول هالكلمة غير لأمك مو؟ ما بتقولها لا لمرتك ولا حتى لأخواتك، لا لطاهر ولا لمراد، ما بتعرف تقولها بنوب. أنا أول ما أحكي وقتها بتقلي كني وبتقلي اسكتي. أنت شو هذا يلي عملته؟ ولك أنت خلص ما ضل فيك مخ بنوب؟ يعني شو في يا أخي؟ أنا بحب نظر وبدي أتزوجها، شو بكم مستغربين؟ وبدي أتجوزها؟ ولك نظر لساتها متجوزة من فيدات. ولك بس اليوم اتطلقت. بالله اتطلقت؟ ايه لسه حبر التوقيع على ورقة الطلاق ما نشف، انت بدك تتجوزها؟ يا ويلي، نسوان فيدات ما رح يتركوا اولادي بحالهم ابدا. بدي افهم انا شو ذنبي لانبلى بنسوانه. قلت لك اسكتي كرمال الله، سمعينا بقى. بدك يعني ارتكب فيك جريمة؟ خلصنا، وطوا صوتكم. ما تخاف حبيبي، ما تخاف. خاف الولد. ولك ناوي تموت بين ايدي لحتى عملت هيك؟ حامل البنت على ظهرك وجايبها لهون؟ لو شافك جميل شو كان عمل؟ كان حط رصاصة براسك. شو أعمل له؟ يحط رصاصة واللي بده إياه. وقف، بركي أنا بحطها رصاصة وما بينبلى فيك الزلمة. استهدي بالرحمن بقى. بالله؟ بدك ياني طول بالي وأنا عندي هيك أخوة؟ كيف بدي طول بالي؟ فاتح فهمني كيف؟ مراد أخي اطلع من وشه هلأ. العمى شو حيوان. ما بعرف شو شربان الحمار، ريحته بتقرف، ريته يشرب سم. حبيبة قلبي ما تخافي ما تخافي، هي ستك جنت وبلشت تقوص. ليش يعني؟ ما بتعرفيها لستك؟ بتعمل فصول ناقصة على طول وبلا طعمة. معناها زنت وما ضل عندها مخ. بنتي اسكتي بلا ما يسمعوكي. انتبهي على أخوك والله قلبي رح يوقف. بسم الله الرحمن الرحيم عليك. قسما بالله أنا رح جن منهم هدول، عم قايلهم ما بتتصدق، متفقين علي بدهم يزتوني بمشفى المجانين. مصطفى وطي صوتك. ليش مين اللي معلي صوته؟ أنت. ولك حمل بنت العالم على ظهره وجابها لهون، شو هذا ما ضل في مخ بالمرة؟ بكفي حاجة صريخ. أنا ما عم صرخ، أنت اللي عم تصرخي بوشي، خليني كمل كلامي. أوف دخيلكم كأنه طلع ضغطي، ما حدا منكم وهي مرضي فيني. أعطوني دوايي، لك وين راح دوايي؟ اشتركوا بالقناة لمشاهدة جميع الحلقات ولا تنسوا تفعيل زر الجرس.